الا كان غيتهلا، ماشي باديه نعيش فيها، نكون خدامه عنده ولا شي حاجه. ها اللي كان معقول لك هذا هو. شوف، لا، باش انا نتهلا فيه غندير فيه، ولكن ماشي بابا تخلي ترد ضروري طب من كرش والله، وتجيني الهضرة انه ما مهليش فيك، ترد البابا ضروري طب كرش. نرضي عليك، ماشي، شوفي، ماشي ديك التهليه ديال ما ديري حتى حاجه، ما ديريش يدك في الماء بارد ولا شي حاجه. لا، راه مرة مرات الكوري راه لا، داكشي الواجبات ديال الدار عارفينها، ولكن خارج الدار، المنزل، ما عنديش معاه. لا لا، ما تخرجي ما حتى حاجه، غير في الدار. بحال كون حيت عندي البقر وداك الشيء، ضروري غادي ديك مع الصباح فهمتي؟ كتعرفي تحلبي أشنو بعدا؟ الصباح؟ كتعرفي تحلبي البقر ولا البقرات ولا لا؟ لا لا خويا، شكرا، لا. سير اخويا يجيب لك شي وحده. هو باغي سير أخويا. يحلب ليه، ها هو استغفر الله العلي باغي العظيم. اللي تكنس ليك الكوري وتحلب لك البقره. انت راه ما بقيتش باغي مرا، انت وليتي باغي شي حاجة اخرى. انت باغي كدور خدامه، باغي مرا خادمه عنده. هاد السيدة راه ما مرا، انت باغي تزوج، ملي بغيتي تحلب ليك وبغيتي تكنس ليك. سير وليدي سير، ما كاينش شي مرا تقبل لك هادشي. سير وليدي، راه كتحماق على راسك. سير وليدي. وحنا عندنا في العائلة دايرين الخادم والحشم هما اللي كيحلبوا لهم، ماشي المراة اللي كتحلب، الخدامه. ودابا ولات القضية مطوره، ولاو les machines. اختي ديري النداء ديالك، الله يسهل على بنادم. شوف، انت ماشي رزقك هو هذا، والحمد لله. انت راه كاين 1000 واحد يتمناك. اش سماك الله؟ ياسمين. باش نضرب على هذا اللي كان مول الكوري.